اوبا، ليفا ستايل، ليفا ستايل، اوب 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 اوب، اوبا، ليفا ستايل، ليفا ستايل، اوبا، ليفا ستايل. ملاحظة: كادر برنامج ليفا يعمل وفق المثل الشعبي "من حبك لا شاك"، لذلك كل اللي يطلعون بالبرنامج احنا نحبهم ونحب نتشاقى وياهم. وللتنويه فقط، احنا نشتغل حسب المادة 38 من الدستور العراقي، تقدرون تشوفوه. اهلا بكم، حلقة جديدة من برنامج ليفا. من حق كل مرشح ان ينشر برنامجه الانتخابي وش راح يسوي للمواطن. مثلا كلهم راح يحققون الامن ويسوون الخدمات ويحافظون على ثروات البلد. دقيقة دقيقة دقيقة، خليني نكمل. اصلا هم ناويين يحققون كل وعودهم الانتخابية. تشوف الفيل بعينك قام يطير. الدعايات الانتخابية بكل دول العالم حلوة وشفافة. I believe the only way to create an economy built to last مسوي ريجيم ولابس قاط مغسول ومكوي وحتى خيط ماخذ، يطلع ثقيل ورزن وامور okay. يرقص؟ إيه يرقص، يرقص؟ ليش ما يرقص؟ سواها مرة، ما اعتقد راح يكررها. مرة لخ؟ صدق؟ ليش حجي اوباما؟ شنو المشكلة؟ هو دا يرقص، قبل دا يرقص ويا مرته؟ يا ستار يا حافظ. بس لا لا، هاي وحدهم، ما اعتقد اكو احد شافهم بهاي الوضعية المخلة. اوباما لا ترشح يمنا، اشطح. صور مرتك انتشرت بالبلوتوث هسه. الانتخابات بكل انحاء الكرة الارضية، افريقيا واسيا واوروبا وطويريج والتاجي، الشوارع بيها بوسترات من المرشحين. احنا بالعراق لا، بوسترات وبيها شوارع، بحيث من تمشي بالشارع بيب بيب، خاطر الله انتو شقد اكثر من السايبات بالشوارع. عزيزي المرشح، ممكن شويه توخر، عندي دوام. زين ليش يستخدمون سكوتين بالبوسترات ويلزقوها على الحياطين؟ يعني ها شوفوا باقين على قلوبكم لو تموتون. يعني ورا الانتخابات من تريد تشيل الصورة؟ يا اخي من تشوف الصور مال المرشحين كلهم مبتسمين متفائلين محبين للحياة والإنسانية وخدمة الوطن والمواطن. هيجي واحدهم يحس نفسه I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. يعني شكو بها إذا الشعارات الانتخابية تكون على النحو التالي: إني أعدكم نعم وألف نعم لتطوير تشريب اللحم. بطانيتي تدفي، منافسي سختشي يضحك عليكم. انتخبوني فإن صوتي عالي وحذائي قياسه 43. أنا راح أطالب حقوقكم وأوزعها بإيدكم نفر نفر. إيش طلعت وياي؟ من كثر ما قمنا نشوف صور بالشوارع وبوسترات صرنا بلد ال flex. هسه احنا هسه من يشوفونا من فوق بالاقمار الصناعيه يشوفونا شي كلها فليكسات طالعه من فوق، لدرجه انه كلنا اضطرينا نحب هاي الاغنيه على الرغم من جمالها. همجه وقبال شفته وساعة السوداء العرفته، ما مصدق اخلاص وعوفه. انتخابات مجالس المحافظات صارت على الابواب ومرشحين بيها هوايه، بس بالنسبه لنا شنو يعني مرشح بالانتخابات؟ يا سير! Yo yo yo، جيا. جيا منو؟ ايش ما ادري. اقول لك شلونك وكرم؟ شنو تغني؟ اغني يلا. يلا. جيا. خل احكي لكم قصة قديمه. واحد اسمه ابو فلان، كان عنده ربل صغير حاجة بربع اشكال الوان. مرة شافه مسؤول كبير، قال له: رشح البرلمان، حتى اسمك راح نغيره المرجان احمد مرجان. اقدر اعيشك احسن عيشه واشبعك ونسى ونسوان، بيت انطيك وبيه حديقة تطربق بيها الغزلان، مالك شغل فوت بيها واني بظهرك يا ابو فلان. كل الرايده شغله صغيره، تنسى شي اسمه انسان. عبي جيوبك حوسم انهم حتى الصيف باليونان، مالك شغل باللي تسمعه، خلي نخدم الجيران. يلا قوم حضر حالك، خل اكتب لك العنوان، اكتب يمك دولة غنية بين السعودية وإيران. يلا قوم حضر حالك، خلك لك العنوان، اكتب يمك دولة غنية بين السعودية وإيران. إلى جميع المسؤولين الحاليين والمرشحين، سويتوا للناس شيء مفيد سابقا حتى تسوون هسه؟ ترى بعدها معلاوي وجهالها عايشين ببيت طين، وهم عايشين ببلد ميزانيته 118 مليار دولار. يلا قوم حضر حالك، لك العنوان، اكتب يمك دولة غنية بين السعودية وإيران. عشان اوبا ليفا style، ليفا style، اوب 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 اوب، اوبا ليفا style، ليفا style، اوبا ليفا style.